السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتي حديث ووزن مع حسنه. فيديو ديال اليوم غادي نشارك فيه معكم طريقتي في اعداد الشريحه والثومه. وصفه زوينه فعاله، اغلبيه جربوها وهي بصراحه زوينه بزاف. داكشي باش بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي في التحضير ديال الشريحه. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ضغطوا على زر الاعجاب واشتركوا معايا في القناه الا كنتو مازال ما مشتركينش بها. اللي غادي نحتاجو لهاد الوصفه الشريحه والثومه والكسكاس طبيعه الحال فين غادي نفور الشريحه. بالنسبه للشريحه من الاحسن ننظفوها نغسلوها مزيان ونخليوها تقطر شويه. من الاحسن نغسلوها لان ديك الماده اللي كتكون فيها ديك الماده البيضاء بخصوص الشريحه اللي كتكون جايه من على برا فهي ماشي طحين، كيكون فيها دايرين فيها مواد حافظه في ديك الماده البيضاء باش ما تخسرش الشريحه. ولهذا من الاحسن باش نستافدوا من هذه الوصفه نغسلوها وننقيوها وعاد نستعملوها. ونحيدوا لهاد الراس ديال الشريحه اللي كيكون شويه قاصح، غادي نحيدو ونقسم الشريحه الوسط. من الضروري نقسموا الشريحه لان بعض المرات راه كتكون فيها الدود لداخل، غير باش نتاكدوا بان ما فيها والو نقيه عاد باش نستعملوها. صافي. بالنسبه هنا الشريحه والثومه انا ما حددتش الكميه بالضبط لانني كل شريحه كندير فيها راس ديال الثومه. صافي بعد ما تاكدت بان الشريحه ما فيها لا دود لا والو نقيتها كامله. دابا كل شريحه غادي ندير فيها درس ديال الثومه. هنا انا دايره درس كبير، الا كانت الدروسه ديال الثومه صغيورين كما قلت لكم كل شريحه غادي ندير فيها دريس ديال الثومه. بالنسبه للثومه عندي هنا الدروسه شويه كبار، الا كانوا دوك الدريسات صغيورين بزاف من الاحسن نديروا جوج دريسات في الشريحه. غادي نكمل التعمار ديالهم كاملين. صافي بعد ما ساليت الشريحه كامله واستفتها في الكسكاس غادي نضيف لها كاضافه. انا كنضيف لهاد الوصفه فليو، عويدات ديال فليو غادي نحط شويه فوق الشريحه وغادي ندير حتى في الماء اللي غادي تفور اللي غادي تفور فيه الشريحه. بالنسبه تقدروا تزيدوا حتى الزعتر، ديروا يعني الزعتر وفليو بجوجهم فهما زوينين ومفيدين وتنقصوا حتى ديك الجهد ديال الثومه. الريحه اللي كتكون مجهده ديال الثومه كتكون ناقصه شويه. صافي غادي نحطها كما لاحظتوا انا درتها في الكوكوت لان بصراحه الشريحه كتقبض وقت طويل الا درتوه في الكسكاس. انا جربته كيقبض ليا وقت طويل في الكسكاس ولهذا وليت كنطيبه في الكوكوت. الا كانت الشريحه حسيتوا بها في يديكم انها طريه راه ما غاديش تقبض لكم وقت بزاف، وإلا كانت قاصحه راه غادي تقبض شويه وقت طويل في الكوكوت. انا الشريحه ديالي كانت بصراحه طريه ودغيا طابت، ما قبطاتش ليا ديك 15 دقيقه تقريبا على نار متوسطه يعني ماشي مجهده بزاف. غير صفرات الكوكوت نقصت لها شويه وخليتها على درجه متوسطه 15 دقيقه. طابت الشريحه وطابت مزيان. غادي نحيد دوك العويدات ديال فليو وغادي ندوز باش نمعك الشريحه كامله. غير هي هاد العمليه هادي ما ديروهاش مباشره، خليوها واحد شويه على ما تقطر من داك الفوار وهذا باش ما تبقاش شاده لنا الماء. خليوها واحد شويه في الكسكاس عاد بداو ديروا هاد العمليه باش ما تطلقش الماء. واخا هي غير مفوره ولكن داك الندى ديال الفوار كيرجع عليها وكتكون في الاول بحال شاده شويه الماء. خليتها شويه في الكسكاس وعاد بديت كنمعكها. غير هي ما غنخليهاش تبرد 100%، راه باقيه دافيه كما لاحظتوا الفوار باقي تيطلع.
صافي غادي نستمر وغادي نمعكها كامله. كما لاحظتوا دغيا كتمعك لانها طايبه مزيان. وغادي ندوز باش نزيدوا لها الزيت. صافي بعد ما معكت الشريحه كامله وهي باقيه دافيه، يعني باقا تنحس بالشريحه سخونه، ما نخليهاش تبرد 100%. كنضيف لها زيت الزيتون وكنزيد ندخل ديك زيت الزيتون في الشريحه كامله. نحاولوا نخلطوا الشريحه كامله باش تدخلها كامله الزيت. الا ما درتوش هاد الطريقه وما خليتوهاش تقطر من الماء وما دخلتوش فيها زيت البلديه مزيان، ما غاديش تصبر لكم مده طويله ودغيا غادي تضيع لكم. غادي نحرك مزيان. صافي بعد ما خلطت الخليط مزيان غادي نضيف شويه ديال الزيت هي الاولى في القرعه عاد باش غادي نخوي الشريحه. ومن الاحسن القرعه تكون معقمه ديال الزاج. هي فاش غادي نحتفظوا بهاد الشريحه غادي نحتفظوا بها بهاد الطريقه. كونوا متاكدين انها بهاد الطريقه راه تصبر مده طويله. يعني الا قطرتوها من الماء درتو قرعه معقمه ودرتو الطريقه اللي درت ديال الزيت البلديه اولا زيت زيتون، ما غاديش تفسد لكم دغيا، ما غاديش تضيع دغيا. صافي وغادي نزيد نغطيها بزيت الزيتون من الفوق. صافي بعد ما عمرت الشريحه في القرعه غادي نضيف لها زيت الزيتون. انا بطبيعه الحال باقا تنحس بلي الشريحه دافيه وباقا شاده شويه السخونيه. غادي نضيف لها زيت الزيتون ونخليه حتى ديك زيت الزيتون ترقد في الشريحه كتقبض حتى هي من الشريحه، كتنسم بالشريحه والثومه وفليو اللي فيها. صافي غادي نغطيها هكا، يعني الوصفه كامله تقريبا درت فيها كاس ديال زيت الزيتون. صافي غادي نغطيوها شويه بزيت الزيتون وغادي نغطيو عليها ونخليوها على جنب حتى تبرد، ونقدروا نستعملوها في اي لحظه حتى تبرد تماما ونبداو نتناولوها. هي بالنسبه للوليدات الصغار بقاو تعطيوهم معلقه صغيره كل ليله، ماشي بالضروري حتى يكون فيهم الكحه او البرد، فهي مفيده وزوينه، مفيده للوليدات بزاف. انا شخصيا كنستعملها كل عام غير كيقرب البرد يدخل كنوجدها بهذه الطريقه هذه وكنعطي لهم معلقه صغيره كل ليله. فهي مفيده للكحه، نزلات البرد، الالم ديال الامعاء، المصارن، حتى الناس اللي كيعانيوا من القبض، فهي مفيده بزاف للوليدات الصغار. بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الوليدات الصغار اللي كتجيهم الحساسيه، مفيده للوليدات اللي كتجيهم الحساسيه والكحه بشكل قاصح في مد البرد. فهاد الوصفه انا شخصيا جربتها مع بنتي، الحمد لله هاد العام ما جاتهاش بالمره. دابا العام الثالث على التوالي وانا كندير هاد الوصفه قبل ما يدخل البرد، وكنبدا نعطيها لها كل ليله، يعني كل ليله كنداومها لها شهرين او لا الا ارتاحت واحد السيمانه ونعاود نعاودها لها. فهي زوينه ومفيده والحمد لله ما جاتهاش بالمره الحساسيه والكحه هذا العام، اللهم لك الحمد. كنتمنى تجربوها نتوما وتنفعوا وليداتكم وتجربوها بهذه الطريقه اللي قلت لكم، ويكون الفيديو زوين ونال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تضغطوا على زر اعجاب الى عجبكم الفيديو، فضلا منكم وليس امرا.